الحلقة الثالثة. أصبحت الدول المعاصرة اليوم أمام نظام دولي منضبط، وللقوة فيه قيمة واعتبار، وعلى الحكماء احترام تحولات السياسة الدولية ومعايير قوتها، والتعامل معها بقواعد الشريعة الحكيمة، وخاصة تطبيق قواعد فقه الأولويات والموازنات. وللسيرة النبوية في هذا وقائع كثيرة تنوعت قراراتها وتحولت أحكامها بحسب مقتضيات مصلحة الإسلام والإنسانية أجمع. فالإسلام يريد للإنسانية الخير والسعادة والوئام بما يؤلف القلوب ويقربها ويحسن فهمها للدين الحق. قال الله عن نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال: وإنك لعلى خلق عظيم. ومثلت السيرة في رسالتها وتعاملها السامي حقيقة رحمة الإسلام بالعالمين، وتكميل النبي صلى الله عليه وسلم ببعثته مكارم الأخلاق، وأن الإسلام دين الإنسانية والعدل والحكمة، وهو ما كان محل إعجاب قراء السيرة المنصفين من غير المسلمين وإشادتهم وتنويههم بحكمته، فضلا عما قرره علماء ودعاة ومفكر الإسلام في هذا الشأن. وقد حثت الشريعة على انتهاج سبيل الحكمة. يقول الله تعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.